Trabalhei para a namaz. Trabalhei para a namaz. Não, muito só. Não muito com graça. صار شيء شخص رش رد جمعة شخص رش هر ساعة قربة نموت وي ووتنا ني ووتا صوت سنسد هذا شوية تقول هاي زبا شوية تقول يجي تقول شيء كي من دي قولي الله تعالى ثاني صحة سلامات यादगार वजन भी क्या لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله إلا الله